عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، كريم مختار معكم، حركة جمهورية قرطاج. قاعد نشوف في الموقع متاع معهد الآثار، خرجوا donc الوثيقة هذه. الوثيقة هذه فيها المعالم التاريخية والأثرية المرتبة والمحمية البلاد التونسية. احنا طلبنا منهم قبل يعطيونا يعني الوثائق اللي تثبت كونهم الآثار اللي يقولوا عليهم رومانية هي فعلا رومانية. ما جاوبوناش، ما فما حتى يعني تفاعل من أي نوع. donc الوثيقة هذه حاطين الآثار هذه التاريخية والأثرية المرتبة والمحمية البلاد التونسية حسب الولاية، كما نشوفوا هنا بالولاية بالولاية. الحناية الرومانية، الحناية الرومانية سكرة، ماذا بينا يعني تاريخ الترتيب 1901. ماذا بينا تورينا الوثائق، ماذا بينا احنا شفنا في الموقع متاعكم ما لقينا حتى preuve، حتى évidence كونهم الآثار هذه رومانية. كما نشوفوا هنا الوثيقة هذه يعني معظم الآثار رومانية، حاطين عليهم رومانية. الكامور، الضريح الروماني، السوق الروماني حيدرة 1893، الحصان البيزنطي 1983، الضريح الروماني هذاك 1901، يعني ماذا بينا توريونا، ماذا بينا تحطوا هنا في الجدول هذا تعطيونا زاد الرابط. احنا نحكيو اليوم على يعني المشروعية والحقية متاع المواطنين متاعنا للنفاذ إلى المعلومة. احنا كل ما عملنا طلبنا منكم يعني النفاذ إلى المعلومة، وين المعلومة؟ يعني هذوما اللي نقولوا عليهم رومانيين، ماذا بينا توريونا وين ال recherche هذايا اللي صار، الكربون، يعني que ce soit التاريخ الكربوني ولا غيره، اعطيونا الأدلة، وينهم الأدلة اللي تقولوا عليهم رومانيين هذوما الكل، وينهم؟ على خاطر احنا اليوم يعني نحبوا نراجعوا المسألة هذية، وقاعدين يعني فما يعني إمكانية كونهم الآثار هذية برشا منهم ما همش رومانيين ولكن قرطاجيين، جاوا الرومان خذاوهم ولا بناو فوق منهم ولا زادوا عليهم، والمؤرخين متاع روما حطوهم يعني حكاو عليهم على أساس كانوا رومانيين، وبعد جاوا الفرنسيس يعني في أول القرن العشرين وفي آخر القرن 19، يعني فترة الاحتلال وفترة ما قبل الاحتلال، خذاو الآثار هذه الكل. وانتم تعرفوا شيء هذا، تعرفوا اللي آثارنا يعني موجودين في اللوفر وفي المتاحف الأوروبية، و يعني ما نعرفش فاش قاعدين نستناو باش نطالبوا بالآثار هذه، وعلى الأقل حتى ما نطالبوش بالآثار هذه إذا كانكم ما تنجموش تطالبوا بالآثار هذه، ماذا بينا احنا المواطنين هذوما اللي عندنا يعني مولودين في البلاد هذه كيفنا كيفكم، وعندنا حق المواطنة كيفنا كيفكم، من المفروض يعني تحكيوا معنا، من المفروض تجاوبونا وتعطينا حق يعني حقنا في النفاذ إلى المعلومة، بالأخص بالنسبة لهذوما مرة أخرى الآثار اللي تقولوا عليهم رومانية، يعني كل شيء محطوط روماني هنا، الحمام الروماني، المعبد الروماني، الحمام الروماني، المعبد الروماني، قوس أنطونيوس الروماني، يعني كل شيء روماني، الآثار كلها رومانية، شيء يعني غريب وعجيب. إذا كان عندنا l'évidence، عندكم الأدلة، وصار التاريخ الكربوني في آخر القرن اللي فات، وعندكم حاجات scientifiques، يعني أدلة، des documents واضحين، فهمتني، وحتى des échantillons على الآثار هذه، نجموا الناس اليوم عندنا الباحثين يعني نجموا يعاودوا يراجعوا ويلوجوا. ما نعرفش عليكم خاطر انتم est-ce que قاعدين يعني اكتفيتوا بالأبحاث اللي عملوها يعني اللي جاوا نقبوا قبل الفرنسيس والأجانب، ولا قاعدين احنا اليوم يعني معهد الآثار les archéologues نتاعنا قاعدين يلوجوا كل يوم laboratoire، فما قاعدين نثبتوا، خاطر ما رينا حتى شيء، ما ريتش انا، ما ريتش. ماذا بينا نهار تورينا، تحلونا البيبان، تورينا وينهم ال laboratoire نتاعنا نتاع التاريخ الكربوني، كيفاش قاعدين تخدموا، تورينا l'évidence، الادله معناها، خاطر هنا مش معقول الاثار هذه كلها رومانيه، حطيناها رومانيه comme si Carthage n'existait même pas، ماهيش موجوده بالكل. فما حاجه يعني حاجه غريبه هنا، حاجه ماهيش منطقيه برشا، كل شيء روماني. يسالش احنا ماناش رافضين كونه هذوما رومانيين، ولكن نطالبوا بال يعني الأدلة العلمية، وريونا التاريخ الكربوني، وريونا كيفاش اعتمد، على شنو اعتمدتوا بالضبط باش تقولوا اللي الآثار هذه كلها رومانية. فهمت؟ ماذا بينا تقولونا، ماذا بينا من باب المواطنة ومن يعني مبدأ النفاذ إلى المعلومة وأحقية المواطنين في النفاذ إلى المعلومة، تعطيونا المعلومة، تعطيونا النفاذ إلى المعلومة اللي هو مش مزية، يعني هذا حقنا واحنا طلبناها برشا مرات وقاعدين نطلبوا، ويعني حاليا قاعدين نحكيو juste هكايا على يعني بعثنا لكم راسلناكم وقاعدين نحكيو على الفيسبوك وقاعد. المرحلة القادمة باش تعديو الامور القانونية وباش نطالبوا به قانونيا، خاطر مش معقول يعني ما تجاوبوش وما تتفاعلوش وما تحطوا حتى شيء. الموقع نتاعكم، ال site web نتاعكم، استنى ساعة نزيد نوري لي كل شيء روماني، يعني حاطين كل شيء روماني كما تشوفوا، كل شيء روماني، آثار كلها رومانية. نعرفوا اللي آثار قرطاج يعني تحرقت وكسروا منها برشا، ولكن زاد فما آثار قرطاجية زاد، وهذوما الآثار تقول عليهم رومانيين، احنا شاكين اللي هما فيهم برشا آثار قرطاجية بناها قرطاجيين، وعلى أساس هذا من المفروض ما نسميهمش رومانية. وإذا كنا غالطين وريونا اللي احنا غالطين، ما عندناش مشكلة احنا، إذا كان غالطين غالطين، أما ماذا بينا النفاذ إلى المعلومة، وماذا بينا نعرفوا على أساس شنو قلتوا اللي الآثار هذه قرطاجية، لا أكثر لا أقل. سهلة العملية، ما نعرفش علاش الغموض هذا الكل، وعلاش مسكرين البيبان هذا الكل، وعلاش ما تحكيوش بالكل، وعلاش يعني السر هذا بتاع الآثار نتاعنا المفروض ماهوش سر، المفروض أي مواطن تونسي عنده الحق باش يعرف التاريخ نتاع بلاده والآثار نتاع بلاده لشكون ترجع بالضبط. مش معقول يعني تهبطوا وثيقة كما حكاية الآثار كلها رومانية وما فماش يعني تقريبا presque حتى شيء يعني قرطاجي، كلها رومانية. فما زوز ولا ثلاثة قطايع يعني معالم يسميو فيهم بونية، تسميو فيهم بونية ولا بونيقية، اللي هي المفروض تسميوها قرطاجية مش بونيقية، والباقي الكل روماني وحكايات أخرين. bon، un peu bizarre معناها. ماذا بينا تجاوبوا، ماذا بينا تتفاعلوا، ماذا بينا تقوموا بالعمل نتاعكم. انتم موجودين من المفروض يعني في خدمة المواطن، ما كومش موجودين باش يعني فقط تتحكموا في المعلومات، انتم موجودين باش تلوجوا في المعلومات هذه، تبحثوا و معناها vous devrez communiquer يعني المعلومات هذه. لازمكم تتواصلوا معنا كمواطنين. اي مواطن يطلب النفاذ الى المعلومة من المفروض تعطيه الحق نتاعو في النفاذ الى المعلومه، مواطن ولا جهة ولا جمعية ولا ولد صغير ولا رجل كبير، حقه طلب المعلومة تعطيه المعلومه. ال site نتاعكم ما فيه حتى شيء، ال site يعني حتى ال construction نتاعو يعني ال planning نتاعو ياسر خايب، ماهوش professionnel بالكل، amateur، يعني ال texte كله يهبط ما تفهم حتى شيء منه، اللغة الانجليزية يعني مكسره، حتى ال format نتاعو يعني ال formatage نتاع الكتيبة يعني كيما تشوفوا كله داخل بعضه. ما نعرفش كيفاش معناها شكون اللي قاعد ليه بال site هذايا، est-ce que عندكم عباد professionnels يعني لاهين بالامور هذيا ولا كيكا يعني اصحابكم ولا ما نعرفش انا شكون اللي بيه. يعني حتى ال couleur فما كيما تشوفوا هنا حتى الالوان ماهيش منظمه، داخل بعض، يعني كل شيء amateur ماهوش professionnel. est-ce que نتوما يعني تخدموا تاخذوا في شهرية ولا تخدموا amateur متطوعين وكاو؟ ما فهمتش والله لا فهمت. اذا كان تاخذوا في شهرية من الدوله، واذا كان يعني المفروض فما عندكم عباد professionnels لاهية بال image تاع البلاد وبال image تاع ال site هذايا. على كل حال شكرا لكم، ان شاء الله نسمعوا من عندكم. نحبوا احنا بطريقة متحضره نمنوا اللي البلاد متاعنا من المفروض نكونوا الناس كلنا متحضرين، نحكيو بتحضر، نتجاوبوا مع بعضنا. كي واحد يطلب منك حاجة ولا يعني يطالب بالحق متاعه إلى نفاذ المعلومة، تعطيه الحق متاعه، ماهيش مزية وماهيش يعني ماهيش حاجة صعيبة ياسر. إذا كان ما عندكمش المعلومات أصلا زاد قولونا راهو ما عندناش المعلومات، راهو الفرنسيس جاو قالونا الآثار هذه رومانية، والطليان جاو قالونا الآثار رومانية، يا أخي احنا كتبنا رومانية وكهو. قولونا زاد كان كاكا، قولونا باش نجمو نفهم. شكرا لكم.